فتقدر توقع الله يسر الكارثه. فتخيل معايا الحادثة اللي وقعات، جوج ديال الشباب كانوا غاديين بدراجه نارية ديالهم وخرج ليهم كلب ضال، فبغاو هربوا عليه. للاسف داروا حادثه سير اللي تسببت في الوفاة ديالهم. فراه حنايا ماشي مع هاد الكلاب، خاص يكون ملجا ديالهم، خاصهم فين يمشيو. فما يمكنش ان هاد الكلاب هادي تبقى تدور في الشوارع كتسبب لا هي اولا مضرة، وكذلك مستعملي الطريق كذلك راه واحد مضرة اللي كبيرة وكبيره بزاف. مسكين دابا هاد الكلب هذا اللي كيعاني الامرين، يعني مريض كيف ما كتشاهدوا وكيدور في الشارع، وانا غادي بموطور خرج ليا الله يستر. الحمد لله انا كنت غادي بشوية، تخيل معايا والشارع شوف ها الماطر كيفاش غاديين يخرج لهم على غفلة، فين غادي نوليو؟ يعني غنوليو في الكارثة، وغادي نوليو في شي حاجة اللي صعيبة بزاف، غنوليو عاوتاني في الكارثة، وغتكرر الكارثة ديال اليوم اللي فاتت غتكرر مرة اخرى. هادشي علاش حنا كندوا بانه يدار حل، وهاد الكلاب الضالة انهم يتجمعوا في اقرب وقت. كاينين بعض المناطق الكلاب فيهم راه ما يمكنش. الله يدير شي شاوت خير اخوتي. هذا المباشر على جراء ما وقع والبارح، كنا شفنا والبارح شنو وقع، ما كانش فينا شي واحد. ما هانتوما شوفوا غدا الدراري غادي غيخرجوا مثلا كلب على غفلة، كي غادي نوليو في الكارثة. مهرس مسكين، هذا هو المشكل اختي فاطمة، الكلب مسكين مهرس في رجليه. خاص فينا هما الجمعيات، خاص وفي السلطات المحلية خاص يدار حل الكلاب الضالة مساكن، يجمعوهم يداويهم ويمشيو. ما بعيدش ان هذا الكلب هذا تهرس من رجلو بسبب شي حادثه سير، ما بعيدش هاد الفرضية، ما بعيداش. شي علاش خاص تخيل معايا موطور غادي عافط، واخا هو تا هو مشكل انه غادي في الشارع وغيمشي بواحد السرعة اللي كبيرة، غيخرج ليه كلب ضال غيبغي يهرب عليه، غيضربو راه مشكل، هرب عليه مشكل. شي شفنا دوك الدراري مساكن هربوا عليه راه توفاو، الله يرحمهم والله يصبر عائلاتهم. مسكين الكلب مهرس، الكلب مسكين كما ذكرت لكم ماشي بعيد يكون مهرس من حادثه سير، ضربه شي طوموبيل ولا شي موطور ولا، مازال مسكين باقي كيدور هنا والجوع وشحال من حاجة. علاش ما يدارش حل؟ الشارع شحال معايا دابا في هاد الوقيته هادي يدوز شي مول الموطور، يدوز شي مول الموطور عافط، فين غادي نولي؟ كنتمناو يكون تدخل عاجل. ها انتم ها هو من طرف جمعيات، من طرف السلطات المحلية. الكلب دابا شي واحد غيجي بغى يدور على غفلة راه غتكون الكارثة. ها انتم الكلب مسكين مهرس من رجلو، وخاص يدير حل، خاص يدير ليه حل عام قريب.